السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي التلاميذ، صديقاتي التلميذات، لغتنا إليكم تتمة الدرس الأول في الرياضيات. توقفنا عند مبرهنة القيم الوسطية. إذا ننتقل إلى فقرة متعلقة أيضا بمبرهنة القيم الوسطية، متعلقة بالحلول ديال المعادلة اللي شفنا في مبرهنة القيم الوسطية. إما يوجد حلا ألفا ينتمي إلى أب حلا واحدا، ولا على الأقل حل ألفا. إذا هذا الحل نحاول تحديد فالور أبروشي اللي إذا قيمة مقربة لحلول المعادلة اف دو اكس تساوي لامدا، واللي هي كتعبر على واحد لا ميثود كتسمى لا ميثود دو ديكوتومي. كتعبرنا على طريقة التفرع الثنائي. إذا نمشيو للبرانسيب ديال هاد الطريقة. إذا البرانسيب كي قلنا، إذا في البرانسيب قلنا سي اف في كونتيني. إذا كنعاودو نفس الريزولتا اثنان، النتيجة اثنان ديال مبرهنة القيم الوسطية هي اللي قلنا إلا كانت اف سي اف اي كونتيني، إلا كانت اف متصلة سوغ واحد لانترفال ا بي، اي f de a multiplié par f de b inférieur à 0. إذا هذا الشرط et h strictement et f est strictement monotone. Alors يوجد ألفا. il existe alpha de AB، إذا من AB tel que f de alpha égale à 0. إذا هذا هو الريزولتا اللي قلنا حنا. شنو بغينا هاد الفا كومون إذا كيفاش يمكننا نأثروا هاد الفا، لأن عندي المجال. إذا الإشكالية اللي عندنا هي عندي المجال. مثلا نفترض أن هاد المجال هذا هو أ، هادي هي بي، وهادي هي لا فونكسيون ولا لا كورب ديال لا فونكسيون سي دو اف. إلا اعتبرنا مثلا عندنا سي دو اف، اعتبروا هذا هو سي دو اف. إذا فين كاين المشكلة؟ كاين عندنا أنه من أ حتى إلى بي كيكون عندنا المجال تخي لارج. إذا المجال طويل، مجال كبير بزاف. حنا بغينا إذا حنا كنرسمو. إذا ممكن واحد يرسم لنا المجال ولا نعطيوه هذا، نقول له بأن إذا راه كاين واحد ألفا في مجال أ بي، واحد غادي يدير لنا هنايا بنفس الطريقة، واحد غادي يرسم لنا واحد الرسم هكذا، واحد غادي يرسم لنا هكا. كلهم صحاح حتى باش نبريسيزيو هاد الفا، ندققو فين كاينه بالضبط الفا. كنديرو هاد الطريقه ديال الديكوتومي. اش كتقولنا الطريقه ديال الديكوتومي؟ اذا البرانسيب ديالها حتى لهنا مازال ما هضرناش عليها. اذا عندنا فقط هنايا ذكرنا فقط اذا عندنا بالشروط ديال مقارنه القيم الوسطيه. اذا كنجي لهنا كنقولوا اذا كنمشيو للاب بي كنحاولوا نقسموا على اثنان. اذا عندنا كنقولوا لو سونتر دو ا بي، يعني المركز ديال ا بي اي هو اش ا بلس بي سور 2. ديال المركز ديال المجال ا بي. اذا هو مثلا نخليو هاد اذا ا بلس بي سور 2. اذا هنايا نحاولو نجيبوه مثلا هذا هو المركز. اذا هو ا بلس بي سور 2. إلا قسمناه عندنا إذا عندي حالتين، إما نوجدو بحال هاد الشكل. إذا لا كورب غادي يكون من هنا. إذا ألفا غادي تجيني محصورة ما بين أ بلس بي سور 2 ولا بي و بي، ولا عندنا يقدر يكون عندي بحال هكذا. إذا أ و بي
وتوجور لا كورب يكون هنا من أ بلس بي. إذن هذا أ بلس بي سيتادير غادي يكون عندي هنايا، إذن هنا ليمال ديالو هنا كذلك. إذن هنا أ بلس بي سور دو. إذا كنقسم، إذا كنقسمو هذا دوكا، إذا غتولي عندي، غتولي عندنا ألوغ لو سونتر دو أ بي إي أ بلس بي. ألوغ اش غادي يكون ألفا أبارتيان إما كينتمي لنا للمجال أ قلنا أ بلس بي سور دو، أو قلنا ألفا أبارتيان ها قلنا اش أ بلس بي سور دو بي. إما كينتمي لهذا المجال ها هو في هذه الحالة الأولى اللي قلنا، ولا الحالة الثانية دوكا. إذا حنا كيقول لنا سي، إذا هذا البرانسيب كيقول لنا دوكا سي إلا كان نمشيو للحالة سي الأولى دوكا، إذا سي إذا بروميان تيغي يعني إطوال سي ألفا appartient à ou bien si كنشوفو البرودوي سي اف دو A multiplié par f de A plus B sur 2 est négatif. إذا كان نيجاتيف راه دواتنا ألفا أبارتيان، دونك غيكون ألفا محصور بين من؟ بين أ إي أ بلس بي سور دو. إذا غادي يكون هنايا دواتنا، إذا أ بحال مثلا إلا كان الجداء إذا عندنا نيجاتيف، بمعنى أن الصورة ديال أ إذا هي هادي، الصورة ديال أ بلس بي هي هادي. إذا هذا موجب هذا سالب، هذا اف دو أ هذا اف دو أ بلس بي سور دو، إذا سالب، بالتالي دوكا ألفا تكون هنا تنتمي للمجال. إذا هنايا دوكا الناس كنقولو cet encadrement là l'encadrement de alpha et A بي. إذا كنقولوا هذا التأثير هو لألفا بدقة اي دوكا أ بدقة دوكا هي ولا أ ولا بسعة عفوا سعة. إذا أ بلس بي سور دو موان أ سيتادير عطينا بي موان أ سور دو. إذا غادي يكون عنده إذا هذا التأثير لألفا هو دوكا بسعة. إذا عندنا سعته بي موان أ سور أ. بنفس لا ميثود، إذا عندنا بنفس الطريقة. إذا غادي نحاولو نعاود مباشرة نقلبو على السونتر دو أ، ولا بنفس لا ميثود إلا بغينا نديرو سي درنا في الحالة الثانية. سينو دوكا إذا نقدرو نديرو سي، نقدرو نديرو سي أخرى دوكا نحاولو نفهمو، ولكن في المثال ولا في ليكزومبل غادي نفهموها مزيان. إذا عندنا كنقولنا سي اف دو أ قلنا، إذا اف دو أ فوا اف دو أ بلس بي سور دو اي بوزيتيف. إلا كان بوزيتيف سيتادير شكون هي لي بوزيتيف؟ إذا هذه في هذه الحالة اف دو أ، إذا ها اف دو أ، ها اف دو أ بلس بي، إذا هذا نيجاتيف غادي يعطيني بوزيتيف. ألوغ غادي يكون عندنا غادي يكون ألفا محصور ما بين قلنا أ بلس بي سور دو و بي، غادي يكون هنايا. ألوغ قلنا إذا cet encadrement est A de B moins A plus B sur 2, c'est-à-dire B moins A sur 2. إذا غادي يكون بدقة B moins A sur 2. كلتا الحالتين كنحصلوا على نفس. إذا نفس الطريقة كنعاود نمشي قلنا، إذا ملي كنوجد بأن ألفا محصور من هنايا،
اذا كنعاود نفس الطريقه، اذا عندنا كنعتبروا اذا كنحاول ندير السونتر، اذا كنمشيو للطريقه دوزيام ايتاب، اذا ندير بروميير ايتاب دوزيام ايتاب كنمشيو للسونتر ديال بي ا بلس بي مثلا. دوزيام ايتاب اذا دوزيام ايتاب كتقولنا بانه اذا غادي ناخذوا اف اذا لو سونتر دو لانترفال. par exemple ناخذ انا هذا اللي هنا اللي خدينا هنا لو سونتر دو لانترفال ا بلس بي سور 2 اي. عندنا الانترفال يقدر يكون ناخذوه فيرمي اوفير اي. دونك عندنا السونتر هو ا بلس بي سور 2 2 سور 2 سيتادير. دونك عندنا اذا عطينا 2 بلس ا سيتادير 3 ا سور 2 اللي هضرنا هنايا. دونك عندنا اذا 2 بلس اذا هي 3 ا سور 4 بلس دونك عندنا بي سور 4. غادي يكون هذا هو السونتر ونمشي نكالكولي. دونك عندنا اذا بنفس الطريقه كنحسبوا اف دو 3 ا اذا غادي تكون عندنا الفا في هذه الحاله. دونك الفا غتكون ابارتيان ا اذا خدينا السونتر ديال هذا المجال. دونك عندنا هنا اذا خدينا هذا المجال هذا اللي قلنا اذا هنا اذا غادي السونتر هو هذا. اذا السونتر غادي نلقاو دونك عندنا اذا هذا نيجاتيف اذا غادي يكون عندنا اذا الفا محصور بين اذا هذا هو السونتر ديال هذا المجال الصوره ديالو. اذا الفا اونتر دونك عندنا ابارتيان ا 3 ا بلس بي سور 4 او دونك عندنا بيان ولا الفا محصور ما بين دونك عندنا اذا هي 3 ا بلس سكتون هاد جوج بلس 3 عندنا اذا صحيحه اذا سور 4 ثم بي. اذا بنفس الطريقه كنعاودو نحسبوا وكنردو بنفس ديالنا هكذا. اذا بهذه الطريقه دوك عندنا كنحددوا ما يسمى بتاثير دوك عندنا سعته. اذا السعه دوك عندنا ديال التاثير هي هذه الطريقه اللي كنبينوا. اذا هي دوك عندنا اذا بحال هنايا دوك عندنا اذا التاثير هو دائما كناخذ المجال دوك عندنا هي الكبير ناقص الصغير. اذا هذه السعه كتعطينا دوك عندنا اذا السعه. اذا كنبقاو غاديين حتى بواحد الدقه دوك عندنا اذا الدقه هي اذا هذه ناقص هذه. اذا عندنا هي الدقه. اذا غادي نشوفوها في المثال. اذا في مثال بسيط اذا غادي يوضح لنا اكثر هذه الطريقه ديال التفرع الثنائي. مثلا اكزومبل المثال سوا لا فونكسيون دوك عندنا غادي نعتبروا واحد لا فونكسيون اف دو اكس f de x est égal, par exemple, x plus 3 moins, ou bien plus x moins 1, c'est-à-dire la fonction. Ou bien plus, donc on dirait plus. Et est-ce que vous avez maintenant f est donc maintenant continue sur R, on a R كلها sur R est strictement croissante. Pourquoi? Car entre parenthèses f' de x est égal à 3x carré plus 1 et strictement positif. Et donc maintenant la limite plus l'infini, il y a plus l'infini moins l'infini, la limite x tend vers plus l'infini de f de x est égal نهاية الدالة حدودية عندما يؤول دوغدنا x هنا كونتيني على حيت الدالة حدودية ستريكتومون كرواسون حيت اف بريم إلا حسبنا اف بريم كنلقاوها دوغدنا إذا بوزيتيف كيكو سوا x ابارتينا ار. هنا كنحسب الليميت x بلس لانفيني إذا هي الحد أعلى درجة x بلس 3 هي بلس لانفيني إذا موجب هذا موجبة. اي ليميت موان لانفيني limite x tend vers moins l'infini ديال f de x هي الليميت ديال اعلى درجه الحد الاعلى درجه. قلنا اذا هي موان لانفيني يعني نيجاتيف يعني بلس لانفيني في موان لانفيني. قلنا اذا لا فونكس ليكواسيون في هذه الحاله كنقولوا ان ليكواسيون f de x
égale à 0 admet une seule solution dans R. Alors, d'après TVI, l'équation f de x égale à 0 admet une seule solution alpha, une seule solution alpha dans R, appartient à R. Alpha appartient à R. R كاملة. إذا شنو غادي نديرو؟ إذا غادي نتبعو الديكوتومي. بوركوا؟ بغينا نبريسيزيو ديك ألفا. دوك عندنا نبريسيزيو فين كتنتمي بالضبط ألفا. دوك عندنا إذا هذه غادي نلتجئو الديكوتومي. دوك عندنا إذا ألفا appartient à R. R دوك عندنا سي لينيبيغ. دونك صعيب. دوك عندنا إذا في R كلها. إذا شنو غادي ناخد دوك أون كالكول. دوك عندنا أون مثلا f de 0 est égal 0, 0, 1 et f ديال moins 1 اش كنلقاو دوك عندنا moins 1, moins 1, moins 2 est égal à moins 1 négatif, positif. alors دوك عندنا إذا هادي من R غادي نقلصو دوك عندنا المجال إلى صفر moins 1. دونك اش غادي نقولو أن ألفا هذاك ألفا appartient à 0 moins 1 0. هاد موان زيرو نزيدو نبريسيزيوه من خلال لا ميثود ديال الديكوتومي. اذا من ار نتوما في ليكزومبل لان من ار انتقلنا دوك عندنا فقط زيرو الموان زيرو. لو سونتر دو لانترفال موان 1 عندنا موان 0 اي شكون هو موان 1 بلس 0 سور 2 سيتادير موان 1 دومي. Et on a f de moins 1 demi. Il a f de moins 1 demi. Alors, on a moins 1 demi. Il y a moins 1 sur 8. Moins 1 demi. Moins 1 sur 8. Moins 1 demi. Plus 1. Il y a 4. On a 8. 8 moins 4. 8 moins 4 égale 4. Moins c'est égal à 3 sur 8. C'est un positif. إلا كان بوزيتيف كنشوف شكون اللي عطاني النيجاتيف. هذا بوزيتيف باش كتبنا هاد السونتر ديال البوزيتيف لأن ألفا خصو ينتمي لي. إذا في هاد الحالة دوك عندنا السونتر إذا غادي يكون عندنا هنايا ألفا سوا أبارتيان à l'intervalle moins 1 moins 1 demi soit ou ألفا appartient à moins 1 demi 0. إذا بويسك هنا اف ديال موان 1 دومي عطاتني بوزيتيف. اذا كان المثال اللي عطاني بوزيتيف هو صفر خصني ايفيتي اللي فين كاين صفر. اذا هذا دوك عندنا كان ايفيتيوه. اذا غادي يكون عندنا الفا دوك عندنا محصور. دونك دوك عندنا يولي عندنا الفا محصور بين من دونك الفا غادي يكون حصورنا بين موان 1 اي موان 1 دومي. اذا لا بغيت اذا عندنا السعه ديال هذا المجال دوك عندنا إذن هذا تأثير لألفا 7 دوك عندنا انكادرومون. سي l'encadrement de alpha à moins 1 demi moins 1 sur 2 c'est-à-dire 1 demi c'est-à-dire 1 sur 4. 1 sur 4 دوك عندنا هذا دوك عندنا التأثير ولا السعة عفوا دوك عندنا هذه السعة. moins 1 demi تيكالا moins 1 demi. تيكالا 1 demi. سعة السعة كبيرة. عندنا moins 1 demi c'est-à-dire 0.5. حنا بغينا نزيدو نقلصو. إلا بغيت نزيد نقلص إذا شنو غادي ندير؟ غادي نعاود ندير لو سونتر دو دوك عندنا إذا هادي لو سونتر. إذا كنبدا من هنا نعاود ندير لو سونتر دو l'intervalle moins 1 moins 1 demi et
et moins 1 demi moins 1 sur 2. C'est-à-dire égal à moins 2 c'est-à-dire moins 3 sur 4. Et on a F2 moins 3 sur 4 est égal à moins 3 sur 4 à la puissance 3 moins 3 sur 4 plus 1 est négatif. Alors, là كان négatif. إذا كنولدو بأن ألفا appartient. إذا كان négatif غادي نمشي نضرب على النيجاتيف اللي عطاني نيجاتيف، هذا عطاني 1 دومي، دونك عندنا موان 1 هو اللي عطاني نيجاتيف، كان إيفيتي دونك عندنا موان 1. ألوغ ألفا أونتر إي موان عطانا هذا نيجاتيف، غادي يكون عندنا إذا موان 1 موان 3 كار، إذا إيفيتيها تولي عندنا موان 3 كار موان 1 دومي. De la même façon قلنا لو سونتر، إذا نعيد هذه قلنا العملية قلنا حتى نحصلوا على واحد القيمة أدق. إذا عندنا لألفا لتعطير أدق لألفا، مثلا إذا عندنا السونتر بنفس الكيفية قلنا لو سونتر دو موان 3 كار et moins 1 demi et moins 1 demi plus moins 3 quarts sur 2 est égal à moins 2 moins 5 sur 8. Et on a F2 moins 5 sur 8 est positif. Alors, par calcul, on trouve positif. Alors, alpha. Alors, alpha, on évitait le parti positif, c'est-à-dire on évitait moins 1 demi, c'est-à-dire alpha entre moins 3 quarts et moins 5 sur 8. إذا هذا التأثير هو تأثير لألفا بدقة ولا بسعة. إذا l'encadrement de alpha dans cet encadrement est à moins 5 sur 8 moins 3, c'est-à-dire plus 3 sur 4 est égal à on multiplie par 2, 6 moins est égal à 1 sur 8. إذا الدقة ديال هذا التأطير هي 1/8. إذا هذه هي الطريقة ديال الديكوتومي. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.